أنا في الدنيا عامة أقرب حاجة قابلتني النور القبة بوصف قوات الدعم السريع بالمرتزقة، وبوصف قوات الدعم السريع بعرب الشتات، بوصفنا كقوات دعم سريع بعيال الضيوف. وماذا أنت يا نور القبة؟ أنت شنو يعني؟ في الثلاثة ديل أنت شنو؟ أكبر مرتزق في وش الأرض الآن ثبت لنا أنت. البنت الثاني بيقول لهم ما تنجروا ورا الهوى، اللي هو قال بوصي أهله في دارفور وكردفان، بصيهم كده قال ما تنجروا، قال ورا الهوى بتاع وبيوعوا لكم شوية دولارات. شوف نحن في الدعم السريع ما جينا لرتب ولا جينا لمنصب، نحن جينا لقضية عامة، عامة الشعب، لقضية شنو؟ عامة الشعب. وأعلم تماما نحن لما آهدنا والدقلو ما آهدناه هسي، آهدناه من زمان، من قبل الحرب، لوطن يكون واحد موحد وجيش قومي في الدولة مرتب. الآن أنت والمعاك والعينك والبرهان ذاته لو بتقولوا ما في دعم سريع وديل كلهم مجرد مرتزقات، تعالوا أقول لكم كلام ما تجوا، نحن الجايينكم، نحن الجايينكم. وأي زول يا أخواننا بيسمع لراي النور القبة ويسمع كلام المرتزقات الأسي ديل يا أخواننا بصراحة ما يحط له وهم في راسه. دعم سريع ده الناس عارفينه، كان زمان ما عارفينه ذاته، هسي من الحرب دي قامت في مناطق فوق الجيش ما في، كل مناطقنا من دارفور وكردفان البلد آمنة ومستقرة، ولحد الآن الشعب واحد موحد وصامت، وحرب قبلية طلقة قبلية ما انفكت إلا في بعض الأشياء بسيط وصلحت الحمد لله. نحن دعم سريع للديابة وللمديابة، وطز في أي عميل، ونحن من هنا قدام إن شاء الله بإذن الله. بوصفنا كقوة دعم سريع بعيال الضيوف. وماذا أنت يا نور القبة؟ أنت شنو يعني؟ في الثلاثة ديل أنت شنو؟ أكبر مرتزق في وش الأرض الآن ثبت لنا أنت. البنت الثاني بيقول لهم ما تنجروا ورا الهوى، اللي هو قال بوصي أهله في دارفور وكردفان، بصيهم كده قال ما تنجروا، قال ورا الهوى بتاع وبيوعوا لكم شوية دولارات. شوف نحن في الدعم السريع ما جينا لرتب ولا جينا لمنصب، نحن جينا لقضية عامة، عامة الشعب، لقضية شنو؟ عامة الشعب. وأعلم تماما نحن لما آهدنا والدقلو ما آهدناه هسي، آهدناه من زمان، من قبل الحرب، لوطن يكون واحد موحد وجيش قومي في الدولة مرتب. الآن أنت والمعاك والعينك والبرهان ذاته لو بتقولوا ما في دعم سريع وديل كلهم مجرد مرتزقات، تعالوا أقول لكم كلام ما تجوا، نحن الجايين.